اخذنا الغرفة بصراحة ما توقعت انه تكون يعني كويسة بهاي الطريقة. الاجواء الشتوية في اسطنبول هي احلى اجواء ممكن تعيشها. هذا الراجل ببيع افضل سندويش سمك في اسطنبول، ما شاء الله ال$20 طلع فيها بركة. يسعد اوقاتكم حبايبي القلب من وين ما كنتم بتشوفونا، واهلا وسهلا فيكم فيديو جديد. طبعا خلال الفترة اللي فاتت صورنا مجموعة من الفيديوهات في الشمال التركي، وهسه رجعنا لاسطنبول لنصور فيديوهات من جديد في اسطنبول. وكثير منكم طلب مني خلال الفترة اللي فاتت انه نصور يوم كامل باسطنبول ب$20 تحديدا بعد انخفاض قيمة الليرة التركي. يعني اليوم سعر الليرة على الدولار ال$100 بتساوي 850 ليرة تركي، وهذا رقم كبير صراحة. فخلينا نشوف ال$20 شو بتساوي. بالمناسبة حجزنا اوتيل بالاضافة كمان لمصروفات، يعني ال$20 رح نعمل فيها كل شيء تقريبا. خلينا نروح هسه لا نستلم الغرفة تبع الاوتيل ونوريكم اياها. بالمناسبة سعر الغرفة صدمة، يعني ما راح تتخيل انه هاي الغرفة سعرها بس الرقم اللي راح احكي لكم اياه بعد شوي. طبعا لو اول مرة بتشوفنا لا تنسى الاشتراك بالقناة وتعمل لايك للفيديو وتنشر الفيديو بكل مكان، والاهم من هذا كله تفعيل الجرس لحتى يوصلك كل جديد. خلينا نروح. طبعا يا اخوان حاب احكي شغله بخصوص الاوتيل اللي انا حجزته. انا حجزت اوتيل للطبقه اللي بتحب السفر الاقتصادي، يعني الناس اللي جايه مش هدفها تنام في اوتيل او مش هدفها تقعد في اوتيل كتير، كل هدفها تمشي في شوارع اسطنبول. فهذا الفيديو بهمها جدا، لان انا اخترت فندق متواضع. وهسه اجينا على الاوتيل لحتى ناخذ الغرفه. حكى لنا الساعه 2 التشيك ان، والراجل كتر خيره يعني قدم لنا شاي، فهذا الشيء حلو كتير ويستحق الاحترام. اساسا سعر الغرفه يعني ببلاش تعتبر. هسه بحكي لكم السعر بس نستلم الغرفه. وهذا الشارع اللي بيطلع وراي واللي بيطلع معاكم بالصوره هو اللي موجود فيه الفندق في منطقه سركجي تحديدا، قريب من كل شيء تقريبا في الوسط. يعني بدك تمشي للسلطان احمد 5 دقائق، بدك تمشي للامنونو 5 دقائق، للجراند بازار 10 دقائق، يعني كل شيء تقريبا جنبك. فانت مش محتاج تتحرك كتير او تصرف على المواصلات كتير. وزي ما انتم شايفين احنا حاليا في الغرفه. اخذنا الغرفه بصراحه ما توقعت انه تكون يعني كويسه بهاي الطريقه. السعر يا اخوان صدمه بمعنى اصح. هاي الغرفه ب$8.50 بالليله، رقم مش معقول بصراحه. حاليا في اسطنبول انك تلاقي اوتيل بهذا الرخص وبهذه الامكانيات وغرفه دبل كمان لشخصين ب$8.50، فهذا شيء ممتاز كتير. فحبيت الغرفة. هسه بعد الغرفة صار لازم ننزل نتجول ونعرفكم على المنطقة اللي فيها الأوتيل، واللي هي منطقة سركجي، واللي تعتبر واحدة من المناطق الموجودة في وسط مدينة اسطنبول. ومن الأماكن السياحية القريبة جدا من الأوتيل واللي هي حديقة جول هاني، واللي تعتبر واحدة من أجمل حدائق اسطنبول تحديدا في وقت الربيع، لأنه بيكون موجود فيها زهور التوليب بكثرة. بالإضافة كمان لبعض المزارات اللي راح نزورها بعد شوي، واللي أغلبها صورناها في فيديوهات سابقة مشروحة بالتفصيل، بإمكانك مراجعة القناة لحتى تشوف هاي الفيديوهات. للناس اللي بتسأل ال$20 كم بتساوي بالليرة؟ ال$20 بتساوي بالليرة اليوم 170 ليرة تركي. أخذنا فندق 75 ليرة تركي اللي هي $8.50، باقي منها 95 ليرة تركي. خلينا نشوف شو راح نساوي بال95. الأماكن المهمة والقريبة جدا من الأوتيل واللي هي منطقة السلطان أحمد، واللي تعتبر واحدة من أهم المناطق اللي لازم تزورها خلال زيارتك لاسطنبول لأول مرة، واللي موجود فيها عدد كبير من المتاحف والأماكن التاريخية، مثل جامع الآيا صوفيا وجامع السلطان أحمد وصهريج البازيليك ومتحف توب كابي، وكثير من الاماكن اللي ممكن تتجول فيها خلال زيارتك لهي المنطقه. لهيك راح نعرفكم بشكل سريع من خلال فيديوهات راح تشوفوها على هاي المنطقه، وراح احكي لكم بعدها عن سعر تذاكر دخول المتاحف الموجوده بهذا المكان.
بخصوص اسعار تذاكر المزارات الموجوده في منطقه السلطان احمد فهي كالاتي: متحف توبكابي سعر التذكره تبعته 70 ليره تركي، اما بخصوص صهريج البازيليك واللي سعر التذكره تبعته بتساوي 30 ليره تركي للشخص. فبصراحه هدول المزارين من اشهر المزارات اللي بيندفع عليهم فلوس. قبل هيك كان متحف الايا صوفيا يندفع عليه 70 ليره كمان، لكن حاليا ما بيندفع عليه وهو مسجد، فبتدخل تصلي جوا وبتظبط امورك وبترجع تكمل جولتك في المنطقه. طبعا زي ما انتم شايفين طلبنا 2 بيضاء للفطور، واحده جبنه وواحده لحمه، بالاضافه كمان لكاسه شاي. هدول بيطلع سعرهم يا اخوان 10 ليرات، يعني فطور متواضع، بالاضافه كمان انه سعره معقول، وهيك بصير نازل عندنا من 95 ليره 10 ليره فطور. يعني فطور مميز، كاسة شاي، 2 بيضة بيشبعوا اي حدا، سعرهم معقول 10 ليرات بس، فهذا شيء مناسب جدا. وبرضه احنا حوالين الاوتيل في منطقة سيركجي تحديدا. حابب احكي انه صعب علي جدا اغطي منطقة سلطان احمد وسيركجي بيوم واحد، لكن اللي بدي احكيه انا صورت هاي المناطق قبل هيك بفيديوهات مفصلة، بامكانكم ترجعوا على القناة عندي وتشوفوا هاي الفيديوهات. لكن حاليا راح اروح للطرف الاسيوي ونتعرف على برج الفتاة عن قرب، ونقعد هناك في جلسة حلوة نشرب كاسة شاي، وبعد هيك نرجع للطرف الاوروبي من ثاني. وانتم موجودين في منطقة امنونو بامكانكم زيارة هذا السوق الموجود اسفل منطقة امنونو، في درجة بتنزل لتحت وبتزور هذا السوق، واسعاره جدا ممتازة، بالاضافة كمان انك بتفاصل في السعر، بتحكي لهم انا بدي هيك وهيك وهيك، واكيد راح يعطوك اللي بدك اياه، لانه بصراحه الوضع الاقتصادي حاليا شوي في مشاكل، فكله ببيع، المهم يلاقي زبون. وهسه بدنا نعبي كرت اسطنبول لحتى تنقل بين الطرف الاسيوي والاوروبي ب 10 ليرات. كرت هون، بس يجي الشاشه هاي بنحط ال 10 ليرات. بس يعطيك صح هيك بكون الكرت انشحن 100%. خلاص بناخذ الكرت. كثير من الناس اللي بتيجي لاسطنبول حابه تعمل جوله البسفور، اللي هو ياخذ قارب في البسفور ويعمل جوله حوالين الطرف الاسيوي والاوروبي، وسعر الجوله هاي تحديدا اللي هو 20 ليره تركي للشخص، لكن احنا فضلنا نروح الطرف الاسيوي واللي سعر التذكره 3 ليرات ونص. راح نعمل جوله بالطرف الاسيوي ونمشي في منطقه سكودار شوي، وبعد هيك نرجع للطرف الاوروبي ونشوف الاجواء المسائيه كيف بتكون في منطقه سيركجي. طبعا مجرد ما وصلنا الطرف الاسيوي وطلعت الشمس، سبحان الله اجواء اسطنبول مش مضمونه نهائي في فصل الشتاء. عموما اللي بدي احكيه انه بعد ما توصل للطرف الاسيوي بتتمشى 5 دقائق من هون لتوصل لبرج الفتاة، بتجلس امام البرج بتتصور كم صوره، بتستمتع بالمنظر، وبعد هيك بامكانك كمان تدخل بحارات اسكودار وتشوف الاجواء كيف بتكون. ولكن اذا بتحب بترجع الطرف الاوروبي وبتعمل جولات في الاماكن القريبه من الاوتيل تبعك. حبايب القلب، زي ما بيطلع معاكم بالشاشه وصلنا برج الفتاة. برج الفتاة يعتبر واحد من اهم المعالم السياحيه في اسطنبول وتركيا كمان. كثير قصص حكينا عنه في فيديو سابق، بامكانكم تشوفوه من هون، راح يطلع عندكم للناس اللي حابه تعرف اكثر عن برج الفتاة وكيف تروح له، بامكانكم تزوروا البرج من الداخل. فهذا الفيديو راح يشرح لكم كثير شغلات عن هذا البرج، لكن القعده هون بحد ذاتها جميلة جدا، يعني بتقعد هون تشرب كاسة شاي مع البرد والمطر والشغلات هذه. في ناس بتكره هاي الشغلات لكن انا بحب هاي الشغلات. يعني زيارة برج الفتاة شيء اساسي، والتكلفة مش كتير، 7 ليرة رايح جاي لمنطقة اسكودار للطرف الاوروبي، فهذا الشيء حلو كتير. يعني تقدر تعبي يومك ببلاش، يعني خلينا نحكي باقل تكلفة ممكنة. باقي عندنا كتير، يعني لسه معنا تقريبا 70-75 ليرة تركي، يعني رقم لسه بدري. بعد شوي رح نرجع للطرف الاوروبي ونتغدى هناك ونوريكم كيف ممكن تصرف قليل وتاكل كتير. وخلال زيارتك لمنطقة اسكودار في الطرف الاسيوي لازم تزور عدد من الاماكن اللي حكينا عنها في فيديوهات سابقة، مثل
كوسجونجوك محل سيل، يعتبر واحد من اجمل الاحياء الموجود في منطقه اسكودار، بالاضافه كمان لتله العرائس، جامعه شملجه. هاي الشغلات كلها تابعه لمنطقه اسكودار، وحكينا في فيديوهات سابقه كيف توصل لإلها بسهوله. من احلى الاشياء اللي بتستفيد منها وانت لابس الكمامه في الشتاء انها بتدفي وجهك، فهذا الشيء حلو كثير، يعني كتر خير هالكمامه صراحه. كانت مضايقتنا طول الصيف، لكن في الشتاء حلو جدا وبتدفي. بعد ما خلصنا من الطرف الآسيوي أخذنا سفينة لمنطقة كاراكوي. وفي منطقة كاراكوي طبعا حلو جدا انك تتجول، وموجود فيها عدد كبير من الكافيهات الأكثر من رائعة. زي ما بيطلع معكم بالشاشة بإمكانك زيارة هذا الحي والتمتع جدا والتقاط الصور للكافيهات اللي نقدر نقول انها من افضل الكافيهات الموجودة في اسطنبول. طبعا زي ما حكيت الحلو في منطقة كاراكوي انه موجود فيها عدد كبير من الكافيهات والمطاعم تحديدا المتخصصة في البرجر. الناس اللي بتحب البرجر فهذا المكان راح تلاقي فيه مجموعة من المحلات اللي بتبيع ألذ برجر في اسطنبول او من ألذ برجر في اسطنبول. فبإمكانك زيارة منطقة كاراكوي وتستمتع جدا بالمناظر اللي تطلع معك بالشاشة. وهسه اجى وقت الغداء يا اخوان، تحديدا من امام سوق السمك في منطقة كاراكوي. هذا الراجل ببيع افضل سندويش سمك في اسطنبول على مسؤوليتي الشخصية. بتيجي هون وبتجرب، واذا ما عجبك تخبطنا ديسلايك، لكن بصراحة هذا الراجل جربه قبل هيك ممتاز جدا، ودائما زحمة وعنده زباين ما شاء الله. ودائما راح تلاقيه فاتح بنفس المكان امام السوق. فانت بتيجي لهون وبتاخذ سندويش سعره 15 ليره تركي، فسعر معقول لغدا في اسطنبول. خلينا ندوق السمك عنده او سندويش السمك عنده، بعد هيك نروح نحلي نشوف شو راح نحلي اليوم. هذا هو سندويش السمك اللي حكيت لكم عنه، اللي يعتبر من ألذ سندوتشات السمك الموجوده في اسطنبول تحديدا في منطقه كاراكوي. خلينا ندوق ونقول بسم الله. التوابل الموجودة على السندويش من برا مع اللي هو دبس الرمان عامل ميكس رهيب جدا بصراحة. طبعا باجواء الشتاء هاي ضروري جدا انك تاكل الكستنه. طبعا الكستنه معروف عنها انها بتخلي الجسم حرارته مرتفعه، فحلو جدا انك تشتري كستنه خلال تواجدك. وطبعا ال 100 جرام ب 10 ليرات، اخذنا 100 جرام لحتى ناكل كستنه ونستمتع بهاي الاجواء الشتويه. الكستنه يا اخوان لذيذه جدا، طبعا الناس اللي بتحب الكستنه. بسم الله. جينا على الماركت، وفي ماركت قريب في منطقه سركشي اسمه ميغروس، راح ناخذ منه شويه حاجات هيك للاوتيل ناكلها هناك، سواء كان مي او غيره، بالاضافه شويه شوكولاتات على السريع. فخلينا نشوف شو راح ناكل. وزي ما بيطلع معكم اشترينا شويه اغراض طلع سعرهم 15 ليره تركي، سواء كان مي ولا عصير، شويه شوكولاتات، شيبسي، شغلات من هاي. يعني 15 ليره يعتبر سعر قليل كثير. واضح يا اخوان انه ال 20 دولار بتجيب شغلات كثير. انا كنت متوقع انه راح يخس كثير شغلات، ولكن فعلا 20 دولار في الوقت الحالي كثير، مش بسيطة. لا جات الاوتيل نرتاح شوي، فتحنا ساعة زمن. طبعا انتم زي ما انتم شايفين ضغطت اليوم جدا، حطيت فيه اماكن كتير. بكرة راح احكي لكم بالتفصيل كيف تنظم وقتك وانت عندك الامكانية انك تقضي الوقت كله في مكان واحد مثلا، وتزور اكثر من شغلة في هذا المكان. فبكرة ان شاء الله راح احكي لكم هذا الشيء. حاليا راح نرتاح ساعة، وبعدين راح نطلع نتعشى ونحلي كمان. وزي ما انتم شايفين يوم شاق ولكن جميل جدا مع الاجواء الشتوية.
نزلت لحتى اتعشى ونحلي كمان، ولكن بدي احكي شغله بخصوص منطقه سركجي. منطقه سركجي يا اخوان هاديه جدا بالمساء، بالاضافه كمان انه ما فيها مشاكل كتير ولا سرقات ولا الشغلات هاي. وكمان هاي المنطقه شتويا هنرجع ونكرر انه منطقه رومانسيه جدا. هاي المنطقة الناس اللي حابين يسكنوا فيها يكونوا كابلز، يعني ناس مرتبطين، راح تكون حلوة جدا لهيك يطلعوا يتمشوا بالليل. الكافيهات الموجودة بهذا المكان هادية جدا، راح تقعد وتنبسط بهذا المكان بكل صراحة. دخلت KFC وتعشينا يا اخوان، وجبة ب20 ليرة تركي، يعني ما شاء الله $20 طلع فيها بركة. انا ما تخيلت هيك بصراحة، انك تتعشى KFC وتتغدى سمك وتروح الطرف الاسيوي وتاكل كستنة وتشتري شوية شوكولاتة وعصير ومش عارف ايش، يعني ما شاء الله صرفنا. وهسه رايح اكل كنافة كمان. مش بس هيك، واضح انه $20 راح تضل معي الاسبوع الجاي. لا بصراحة ما شاء الله، يعني في الوقت الحالي $20 مناسبة جدا ليوم في اسطنبول. وانت طبعا حسب امكانياتك بتقدر تعيش في اسطنبول، ممكن كمان اقل من $20، بس هذا الشيء بيرجع لإلك يعني. عموما خلينا ناكل كنافة. وحاليا جيت حلويات صفا في منطقة سركجي لحتى ناكل كنافة، يعني بعد هاي العشوة المرتبة صار لازم ناكل كنافة، فجينا لحتى ناكل كنافة بعد العشاء في حلويات صفا في منطقة سركجي. خلينا نشوف الكنافة. ثقيلة جدا يا اخوان، كمية القطر او الشربات الموجودة عليها يا بعد الكنافة الواحد ينام بس. مش راح اسوي شيء ثاني. بعد ما حلينا كنافة ب15 ليرة تركي بتكون انتهت المصروفات معانا بيوم كامل داخل اسطنبول ب$20، لكن ما انتهت الاماكن المجانية اللي راح نروحها. بكره الصبح ان شاء الله معانا لغايه الساعه 12 بكون انتهى اليوم. راح نزور خلال هذه الاوقات السوق المصري، بالاضافه كمان لسوق محمود باشا والجراند بازار. فهذا الفيديو ما شاء الله شامل كثير شغلات. تصبحوا على خير، نشوفكم صباح. يا صباح الخير حبايب القلب. طبعا اليوم عملت تشيك اوت وهسه رايحين نزور المزارات اللي حكيت لكم عنها امبارح، اللي هي السوق المصري، الجراند بازار، سوق محمود باشا. بامكانك تزور هاي الاسواق من ضمن اليوم كمان. لكن شو بدي احكي، صباح جميل يا اخوان، اجواء رومانسيه بكل صراحه، امطار. انا بحب هذا الجو والله، رغم انه ممكن يكون برد جدا ولكن حلو، تستمتع. السلام. انا حاليا في السوق المصري يا اخوان، بيطلع معاكم في الشاشه. هذا السوق متخصص بالبهارات والحلقوم والحلويات والشغلات هاي، لكن بدي احكي اذا بدك تيجي هذا المكان بدك تكون قده، يعني تفاصل في السعر. احكي لك 200 احكي له 100، ما تخاف، يعني عادي جدا ينزل لك 100 ليره في الشيء، مش كثير ولا شيء. فهم متعودين على هذا الشيء، لكن اذا قال لك 200 واخذته معناته انضحك عليك. انت حاول دائما انك تنزل في السعر بهذا المكان تحديدا. انا حاليا في شارع محمود باشا او سوق محمود باشا، خلينا نحكي. هذا السوق يا اخوان حكيت عنه قبل هيك في فيديو سابق بشكل مفصل. الناس اللي بدها شغلات ماركة مقلدة، ألبسة بأسعار رخيصة ممتازة، شغلات كتير، ألبسة أطفال، ملابس بالجملة كمان موجود. هذا المكان ممكن تزوروه وتتسوقوا منه خلال زيارتكم منطقة سركجي أو منطقة إيمينونو. وحاليا أنا طالع من الجراند بازار. الجراند بازار آخر مزار زرناه بهذا الفيديو. اللي بدي أحكيه يا إخوان إنه الجراند بازار لو حاب تزوره بس لا تتصور، لأنه أغلب الأشياء الموجودة بالداخل غالية جدا، فما راح تقدر تشتري صراحة، أسعاره مرتفعة. ممكن نفس الأشياء تلاقيها برا السوق الجراند بازار وبأسعار رخيصة. عموما راح أحكي شوية شغلات بخصوص الأوتيل وكيف تنظم وقتك خلال زيارتك اسطنبول. قبل لا احكي شيء عن الاوتيل وكيف تحجزوا، حابب اذكركم بشغله، انه انا مرشد سياحي باسطنبول، وموجود عندي اغلب الرحلات السياحيه داخل اسطنبول، سواء كان السهره الشاميه، رحله بورصه، صبنجا، شيلا اقوى، سيارات خاصه، استقبال مطار. الشغلات هذه كلها موجوده، فتواصلوا معي على وسائل التواصل اللي بتطلع معكم بالشاشه واللي موجوده بالوصف. وهسه اجى الوقت لنحكي عن الاوتيل اللي انا كنت حاجزه وكيف حجزته. الاوتيل هو بالاس بوينت اوتيل، موجود في منطقة سركجي، وحجزته من خلال موقع حجز على الانترنت اونلاين، يعني اللي هو هوتيل.com او اي موقع حجز ثاني راح تلاقيه بنفس الاسعار. تقييمه متوسط يا معتدل، يعني منيح، مش سيء. هاي شغلة. الشغلة الثانية
بخصوص كيف تنظم وقتك خلال زيارتك اسطنبول. دائما حاول تخلي كل الاماكن السياحيه القريبه مع بعض في يوم واحد. يعني مثلا سيركجي ممكن تزور السلطان احمد، ممكن تزور الجراند بازار بايزيد، ممكن تزور كمان اللي هو السوق المصري، ممكن تزور منطقه كاروكوي. الشغلات هذه كلها قريبه من بعض وما بتحتاج اي مواصلات. لكن اذا بدك تتنقل لمنطقه بعيده بدك تحاول يكون معك كرت المواصلات العامه وتتنقل من خلاله، وتستخدم دائما وابدا جوجل ماب. جوجل ماب في اسطنبول يا اخوان شغال وما في اي مشاكل. فهذا بشكل عام كيف تقدر تنظم وقتك. لكن اللي بدي احكيه انه الاجواء الشتويه في اسطنبول جميله جدا، تستحق الزياره اسطنبول بهذا الوقت. يعني المطره اللي هي كثير يعني ما راح تضيع وقتك، ممكن تمطر شوي نص ساعه وتطلع تمشي عادة جدا يعني. فبهيك بكون وصلت لنهايه الفيديو. بتمنى يكون الفيديو عجبكم. لا تنسوا الاشتراك بالقناه، تعملوا لايك، تنشروا الفيديو بكل مكان. الاهم يا اخوان انكم تفعلوا الجرس. تفعيل الجرس بخلي الاشعارات دائما توصل لك لحتى تعرف كل جديد من فيديوهاتنا. سلام.